السلام عليكم الدراري والدريات، مرحبا بكم. ما تنساوش الدراري تشتركوا في القناة وفعلوا هذاك الجرس. واخيرا اليوم نزل معنا المتجر التخفيضات. اليوم غنشوفوا شحال جانا في التخفيضات، وانتم في التعاليق قولوا لنا الشباب شحال جاكم في المتجر التخفيضات. الى وصل هذا الفيديو ل 200 like في 24 ساعة في يوتيوب ولا فيسبوك، غنشحن لواحد فيكم في التعاليق الدراري. والله تندير الدراري، فقط تكون داير like الفيديو ومشترك في القناة في يوتيوب ومشترك حتى داير ليا متابعه في فيسبوك. ودابا غندخلوا نشوفوا شحال جانا في المتجر التخفيضات. Let's go، مستعدين؟ Let's go الشباب، نشوفوا شحال يجينا في المتجر غامض. سير let's go الدراري، يجي فيا شي 80 شباب، والله لا فا واعرة، يجي فيا 80. c'est long c'est long c'est long c'est long c'est long c'est بارك. مشكل عن الشبكة. المهم اش جاني؟ المهم انا عجبتني جوج حاجات، عجبتني هاد كاكاشي، لبسة كاكاشي، وعجبتني الرقصة. فرقصة الضحكة، رقصة وردة ورقصة الضحكة ورقصة القلب، ما بيهمش. Skin كاكاشي 439، با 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 با، والله الا غالية اخاي ديالي. كان فيها شي 81 ولا شي لعيبة، هاني ماشي مشكل. عجبتني هاد الرقصة هادي حتى هي واعرة، والله الا واعرة هاد الرقصة، من افضل الرقصات اللي شفتهم، وقال لك واعرة. المهم نديها، باينة نديها، و ندي حتى لبسة كاكاشي. المهم حاليا غنديها حتى هي بلي المتجر مزيون مزيون، غندي شي لعيبات من هاد 1000 جوهر. نتوما التعليق، الناس ديال اليوتيوب، اي واحد عمل التعليق غنعمل ليه قلب، حتى الناس ديال الفيسبوك ال compte جديد. تهلاو ليا فراسكم، تلاقاو في فيديو جاي.